السلام عليكم ومرحبا بكم في في هذا الجزء الجديد من دورة من بروجي ديال كونتاكت اب بالرياكت جي اس. في الجزء السابق كنا شفنا ستوكينا الكونتاكت اللي كليكينا عليه هنايا، فانا دابا خصني نريكوبيري داك الكونتاكت ونافيشيه عندي في الديتاي هنايا. فأول حاجة غادي نزيدوها عندنا هنايا، غادي نزيدو أولا ستيت. فهاد ستيت هادي غادي تكون فيها واحد الفاريابل اللي هي كونتاكت، وداك الفاريابل هاديك هي اللي غادي تاخد لنا لاخر، تاخد لنا داك الكونتاكت اللي غادي نريكيبيريوه من ستوريج. فأول حاجة كما شفنا من قبل كنخدمو بالكومبوننت ديال ماونت، فإن أولوي الماونت فقبل يعني ما يتمونطا الكومبوننت. فأول حاجة غادي نديرها هي غادي نريكوبيري داك الكونتاكت اللي عندي ديجا في مونجستري في اللوكال ستوريج. فكنقول ديس انست ستيت، يعني كنموديفي ستيت وكنموديفي فيها الكونتاكت. وقلنا غادي نريكوبيريو داك الكونتاكت وغادي نحولوه لسو فورم جيسون. فإلا جينا درنا هنا بارس فشنو غتعطينا convert JavaScript object notation into string notation into an object. فغادي نحولوها يعني الاوبجيكت جافا سكريبت ماشي string. انا راني ضايعو علينا notation string، يعني غادي نحولو من جيسون لاوبجيكت، يعني باش ممكن اننا نقراوه الجافا سكريبت اوبجيكت ماشي string. نعاودها مرة أخرى، فسترينغيفاي فأنا غير كنمشي مع داك سترينغيفاي كتحول لي واحد لوبجي لجيسون سو فورم جيسون، ولكن داك لوبجي راه كيكونوا فيه لي دوني سو فورم سترينغ. و جيسون بوان بارس كتحول لي دوني من الاخر من جيسون للاوبجيكت، كتعاود تردهم كيف كانوا في الديبار. فكنقول بارس وكنقول له لوكال ستوريج كيف شفنا قبيله بوينت جيت ايتم، وكنقول له لايتم شنو سميت لايتم سميتو كونتاكت. دابا حنا ريكوبيرينا الكونتاكت وعطيناه هنايا لهاد الفاريابل هادي اللي عندي هنا. فتقول لي جيت ايتم كونتاكت منين جبناها، هي هاد كونتاكت هادي اللي كتشوف هنا. فالكي سميتو كونتاكت ولا فالور، الفالور ديالو هما هادو. فحنا دابا ريكوبيرينا الكونتاكت، شنو بقالنا اسيدي نافيشيو داكشي اللي فيه. فغادي نجي لهنايا لعندي هنايا، فديجا عندي ديف غنخليه ديف وغنزيد واحد ديف اخرى غادي نعطيها الكلاس اللي هي كونتاكت. هاد السي اس اس غادي نزيدوه من بعد كونتاكت نحيد هاد الجافا سكريبت ونديرو جافا سكريبت رياكت. غادي نديرو كونتاكت ديتيلز هكذا. ونعمل سيتي اول حاجه غادي نزيدو واحد ليماج، هاديك ليماج اللي غادي تكون فيها التصويره ديال داك الكونتاكت اللي كليكينا عليه. غادي نزيدو واحد غادي نزيدو واحد ام جي، فانا كنعينو يعطيني شي خطرات كيتعطل هاد الفي اس كود باش يافيشي الاوتو. فهو عطاني اس ار سي، وفي الاس ار سي غادي نعطيها this بوان ستيت بوان كونتاكت اللي هو داك الكونتاكت هداك بوان بيكتشر. فراه ديجا شفنا هادشي بيكتشر بوان لارج بوان لارج بوان لارج تصويره. فكنافيشي التصويره، وعاد غادي نزيدو لها ستيل سي اس اس، نقولو ستايل سي اس اس. غادي نعطيوها الهيت، حيت الا ما عطيناهاش الطول والعرض ما غادي يبان عندنا والو. نعطيو 100 بيكسل، وغنعطيو الوايد اللي هو العرض نعطيو حتى هو 100 بيكسل. فإلا جينا دابا لهنايا نشوفو شنو عندنا، نخليوه ولا نديرو اكتيفيزي نشوفو شنو غادي يعطينا.
في انتظار ما يعطينا الجواب. فحيت عندي بزاف ديال لي زيكستونسيون هنايا كيتقال فهاد التصويره انت كيف كتشوف هي هادي، فنقدروا اننا بغيتي نعاودو نديرو شي تيست اخر فغادي تبدل التصويره. مثلا نزلو هذا، فهانت هادي هي التصويره ديالو كيف كتشوف. دابا بقى لي شنو؟ بقى لي نافيشي غير لي دوني الاخرين. هاديك لي دوني غادي نزيد واحد البي، غادي نعطيها واحد سترونغ هنايا. هاد سترونغ غادي يكون فيها نو اند برينو. هاد نو البرينو نو بري بري نو هكدا. نزيد واحد دو بوان ولا بلاش، المهم اللي بغيتي. دابا حنا غير انا غادي نوريك تقدر تزيد ستيل اللي بغيتي نتايا، اللي غادي يبان لك بانه مخرجك. من بعد غادي نقولو 10.state.contact.name.first وغادي نزيدو حداها last. نقدرو هادشي نحيدوه من هنا، نجيو لهنا نديرو هنايا بوان last. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي، فهو غادي تاكتواليزي راسو، فغادي يعطيني التصويرة ومعها النيم. شتو معطاوالو، نعاودو ناكتواليزيو حيت ربما هو فاش بغا ياكتواليزي انا وقفتو. فكلشي كنجبدوه من هنايا بيكتشر بوان لارج كيف كتشوف هنا. نو راه هو نيم بوان فيرست بوان لاست كيف كتشوف هنايا ليني شوفاليي. فغادي نحاولو نجيبو هادي نطلعوها الفوق. نديروها الفوق. هادي شوية لهنا نحزو حتى هادي، وغادي نجي نديرو واحد البي وحدة اخرى عاوتاني. البي التانية شنو فيها؟ فيها الايميل. والايميل نعم سيدي غادي نديرو هنايا، غادي نديرو الايميل. فما عندي لا مباشرة عندي الايميل، عندي نعم سيدي التليفون. نجيو لهنايا غنديرو التليفون، نجيو لهنا كونتاكت بوان سيل. وعندي نعم سيدي شنوخر مور التليفون كاين لادريس. نجيو نعم سيدي لهنا وغادي نديرو ادريس نعم سيدي هنايا this بوان ستيت بوان لاست. فاين نشوف داك الادريس هادا فين كاينه. عندي سيدي فين كاينه اللوكيشن، هي هادي هي لوكيشن بوان ستريت. فالستريت هو اللي فيه لا ادريس. فغادي نحيد هادي وغادي ندير لوكيشن بوان ستريت هكذا. وغادي نجيو عاوتاني نعمل سيتي. اخر حاجه اللي بقات لنا هي السيتي للفيل. غنجيو نزيدو الفيل حيت لاكارت ولا الخريطة فيها بزاف ديال التعقيدات، غادي نهزوها في جزء قادم لوكيشن بوان سيتي. فدابا انا لي دوني ديال الوتيزاتور كاملين افيشيتهم. فإلا جينا دابا لهنايا نديرو اكتواليزي، نعاينو نشوفو شنو غادي يعطينا. ها نتا كيف كتشوف عطاني لي دوني كاملين. كتشوف هنايا لي دوني كلهم عطاهم لي. ممكن اننا نزيدو واحد
واحد بوطون هنايا باش نرجعو لاباج ديالنا اللي هي لاباج داكوي. غادي نزيدو واحد البوطون ولا واحد اللين اللي غادي يدينا لاباج اللي هي لاباج داكوي. غادي نجي لهنايا الاول هنا وغادي نزيد، ومعرفتش انا واش ريكوبيريت اللينك ولا لا. فين ريكوبيري هذا اللينك؟ فروم رياكت روتر دوم. فاللينك كيف شفنا من قبل هو اللي كيمكننا بحال href نفس الشيء. نزيدو دي ليان ديالنا، فنقول لينك نزيد له ليان باش نكليكي عليه غادي يديني لاباج ديالي داكوي. فعندي تو فين غادي يديني، فديجا حنا راحنا زايدين الروت اللي هو سلاش اللي كيدينا اللي كيسميتو غنعطيها واحد الكلاس اللي هي باك. فقلنا ديجا كيدينا لاباج اللي هي اندكس، غنعطي واحد الكلاس باك، ومازال غادي نزيدو له واحد الاون كليك حتى هو غادي نخليوها من بعد غادي نزيدوها السنيف، حيت خصني فاش نرجع. المهم بعد غادي نشرحو داك القضيه ديال الرجوع شنو غيكون فيها. دابا هنايا في الوسط غادي نعطي غير واحد الايكون اللي غادي تمكننا من اللي غادي تكون فيها واحد السهم ديال الروتور. غنقول فاس بوان فا تيري الرو تيري ليفت، هكذا تيري ليفت. غادي نخليوها هكذا. فدابا الا جينا نشوفو يعطينا نديرو هنا اكتواليزي، نعيط اكتواليزا ولا نديرو اكتواليزي راسنا. غادي نلقى عندي هنايا واحد السهم اللي كيردني اللي نكليكي عليه. ها هو كيف كتشوف هنا، نكليكي عليه غادي نرجع لاباج اللي هي لاباج داكوي. فانا رجعت. فدابا الا عاودت مثلا زلت انا هاد انطوان غانيون وكليكيت عليه، فهو كيعطيني انطوان غانيون المسائل ديالو. فغادي نتوقفوا هنايا وغادي نشوفوا في الجزء القديم فين غادي نزيدو كما قلت لك. فاش نكليكي على البوطون هنايا، باش نكليكي على هذا البوطون يعني ننفذ واحد الميثود، و ميم طون نشوفو كيفاش نزيدو السي اس اس. حيت كما كتشوف هنايا في لاباج ديالنا فهي لاباج اللي ما هي ما مقاداش اللي هي لاباج اللي ما مريكلاش، فغادي نزيدو لها السي اس اس باش تقاد. نتشوفو في الجزء القديم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.